السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم، أثاث ثقة toujours تعرفوا معكم خوتنا بالجديد. كما وعدناكم خوتي، جبنا لكم صالون coquillage، يعني في la couleur تاعو باج بزاف هايل، يحتوي على 7 places. خوتنا اتفضلوا تمتعوا معاه، دوك نوصفوه لكم خوتي. Banquette تاع 2 places، banquette تاع 3 places، plus deux fauteuils. نتوما صالون coquillage خاوتنا، تفضلوا بسم الله. عندك les pieds تاعو في ال hêtre مرفود على القاعة، tissu تاعو imperméable خاوتنا، finition تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. الخدة تاعو بزاف شابة خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. زيدوا تفضلوا معنا خاوتنا، banquette تاع 3 places تاعو كيما راكم تشوفوا فيها، تحتوي على مقاعد كيف كيف خاوتنا. ال design تاعو بزاف شباب. كيما راكم تشوفوا فيه. القاعدة تاعو خاوتنا D 30 ressoré خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله، toujours مرفود على القاعة و les pieds في ال hêtre. الخياطة تاعو خاوتنا جوزو تشوفو، يعني finition ما نحكيلكمش. Banquette تاع 2 places خاوتنا هاي ليك، toujours القاعدة تاعو D 30 finition، راكم تعرفوا اثاث ثقة صح و finition خاوتي. Design تاعو بزاف شباب، les pieds في ال hêtre مرفود على القاعة. كنتو مع صالون coquillage خاوتنا اللي راكم تعرفوه، اللي راهو داير ال buzz وكيما يقول لك، يعني les couleurs تاعو راهم متواجدين، راكم تعرفوهم خاوتنا. صاله سولو، عفوا سولو ومايا وانزو، راكم تعرفوهم، راكم تلقاوهم في اخر الفيديو خاوتنا. وكما وعدناكم اثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد، والسعر تاعو راه باين خاوتنا 12 مليون و800. النقطة اللي نوصيكم دائما عليها، ردوا بالكم من ال copie خاوتي، وكما يقول لك les j'aime، les commentaires، les abonnés، bien sûr اتصلوا، رانا واجدين معكم خاوتنا غير باش نشرفوكم وتفرحونا خاوتي. بارك الله فيكم، يعطيكم صحة، سلام.